السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من برنامجكم لقاء خاص. في هذه الحلقة سنتحدث عن حراك وإضراب المعلمين في الضفة الغربية والقدس المستمر منذ نحو شهر. يعني كل هذه التفاصيل سنتحدث بها مع أحد نشطاء حراك المعلمين الأستاذ يوسف إشحة. أهلا وسهلا بك معنا. أهلا وسهلا بك وبكافة المستمعين. أهلا وسهلا. يعني كما تحدثنا عن حراك المعلمين والإضراب الذي يعني مستمر منذ شهر في مدارس الضفة الغربية والقدس المحتلة، هل للحديث عن التفاصيل والحديث عن أسباب ومطالب المعلمين أو للتذكير بها مرة أخرى، فلو تحدثنا عن سبب هذا الإضراب. نعم، شكرا لكم أولا لإتاحة المجال للحديث حول إضراب المعلمين. هذا الإضراب بداية هو ليس وليد لحظة ولا هو إضراب جديد، إنما هو استكمالا لإضراب جرى قبل عام ونصف وانتهى بتدخل أكثر من 60 إلى 100 شخصية مجتمعية قانونية حقوقية إعلامية أدت إلى الوصول إلى مبادرة، علما أن هذه المبادرة هي كانت بالنسبة للمعلمين أقل الحقوق، إلا أن المعلمين ونتيجة تدخل كل هذه الأطراف التزموا وعادوا إلى مقاعد الدراسة. كانت تتضمن هذه المبادرة سريعا 3 جوانب: جانب له علاقة تشريعي قانوني، جانب له علاقة نقابي تمثيلي خاص بالمعلمين، وجانب آخر متمثل في الجانب المادي. للأسف خلال أكثر من عام ونصف وترافق لأكثر من 16 شهر من أزمة انقطاع الرواتب والأزمة المالية، وكان السقف النهائي لتنفيذ جميع بنود هذه الاتفاقية ينتهي مع نهاية شهر 1/1/2023. نعم. انتظر المعلمين جميع هذه الإجراءات، وانتظر جميع الأطراف التي كانت شريكة وراعية لهذه المبادرة والاتفاق، وبعد إعلانها بشكل رسمي فشل الجهود لتطبيق هذه المبادرة وإعلام الحكومة تنصلها هي واتحاد المعلمين عن الالتزام بهذه الاتفاقيات. خرج المعلمين استكمالا من الإضراب الذي جرى قبل عام ونصف إلى إضرابهم لإحقاق حقوقهم، ونحن هنا نتحدث عن حقوق وليس عن مطالب تحسين وضع أو مطالب رفع رواتب. نتحدث عن حقوق سلبت للمعلمين. هلا اليوم يتم التلاعب للأسف والاتفاق على إضراب المعلمين وعلى إحراقهم وبالخروج بما يسمى مبادرات جديدة. ونحن هنا قبل أن يعلن رئيس الحكومة عن هذه المبادرة أعلنا مسبقا ردنا لها، لأن نحن نقول أن السبب الأساسي للأزمة هو عدم ثقة المعلمين لا بالحكومة ولا بالاتحاد. نعم، يعني قبل الاستفاضة بالحديث عن تفاصيل هذا الإضراب ويعني التواصل المستمر بينكم وبين الحكومة ويعني الرد والإجابة، بالحديث عن هذه المبادرة والعلاوة التي يعني تم الإعلان عنها، يعني والحديث عن مبادرة العلاوة 5% للمعلمين وتعود يعني العملية التعليمية كما كانت، ما هو يعني ردكم من يعني رد حراك المعلمين على هذه المبادرة، وهل يتم الاتفاق لحل الأزمة بشكل فعلي أكثر أو بشكل منصف أكثر؟ للأسف هي ما أعلن عنه الشيء هو ليس مبادرة وليس طريق إلى حل أزمة. للأسف المبادرة لم تقتصر على 15% كما يدعي الاتحاد اليوم وأن إضرابه بهذا الخصوص، ولا بال5%. ما أعلنه رئيس الحكومة في شهر أيار العام الماضي احتوت على 6 بنود رئيسية كما تحدثت مسبقا بعدة جوانب. نحن نتحدث عن غلاء معيشي يجب أن يرتبط بالراتب الأساسي للمعلم، نتحدث عن قانون تشريعي يحمي المعلم، نتحدث عن إقرار قانون مهنة التعليم، نتحدث عن عدة أمور، عن مساواة في قانون الخدمة المدنية وسلم الرواتب. نحن حتى الآن لا نعتبر أصحاب مهنة، ليس لدينا علاوة مهنة وليس لدينا علاوات نحن في الفئة الثانية ونحن العدد الأكبر والأقل راتبا في القطاع الحكومي. لذلك نحن رفضنا هذه المبادرة ورفضنا اجتزاء الحقوق ب5% أو بما يعرف بال10%، وقلنا هذا ما أعلن هو بهدف تحريض المجتمع المحلي وأولياء الأمور على حراك المعلمين والاتفاق على الحدود. في هذا الباب قلنا أن لا يحق
لمن أحل وتنصر عن الالتزام بالاتفاقيات أن يأتينا اليوم باتفاقيات جديدة. نعم. نحن لا نريد اتفاقيات أو مبادرات جديدة، نريد من الحكومة والاتحاد والمؤسسات التي كانت راعية للمبادرة العام الماضي أن تلتزم بهذه المبادرة وبكافة بنودها النقدية والقانونية والمالية. اليوم نحن نتحدث عن عدم الثقة. عدم الثقة تتمثل بما أعلنه رئيس الحكومة بشخصه بهذه الحكومة بالاتحاد. اليوم نحتاج إلى ضامن مختلف يعني لهذا الاتفاق ولضمان نجاحه. لا نريد حلول توقيعية، نحن نرى أن هذه المبادرة هي حل توقيعي. نحن نريد إنهاء أزمة، لا نريد أن نعود إلى الإضراب مرة أخرى. يعني هذا هو جوهر الرفض الأساسي لهذه المبادرة، ونحن أعلنا رفضنا واستمرارنا للإضراب، وسيكون لدينا أيضا فعاليات يوم الخميس ويوم الاثنين القادم أمام مجلس الوزراء. نعم. يعني بعد الحديث عن رفضكم أو رفض الحراك القائم للمبادرة التي تقدم بها رئيس الوزراء، يعني ما الذي تتطلعون إليه؟ يعني تم رفض هذه المبادرة ويتم الحديث من قبلكم عن حلول جذرية رغم أن الإضراب مستمر منذ نحو شهر ولا حلول لحقوق المعلمين. خلينا نحكي، يعني هل تتواصلون مع جهات الاختصاص أو مع الحكومة بشأن حل فعلي لهذه الأزمة؟ للأسف الحكومة حتى هذه اللحظة لم تتواصل معنا كحراك وكمعلمين بشكل رسمي أو غير يعني لا وعودات تقدم. آسف مرة أخرى لما سمعت. يعني لا وعودات مقدمة لديكم يعني أو للبدء في الحل على الأقل. نحن يعني من خلالكم من هذا المنبر نريد أن تلتزم الحكومة وأن يكون هناك جهة ضامنة تعيد الثقة للمعلمين بجدية هذا الالتزام، وأن يشعر المعلمين بأن هناك خطة حقيقية تسعى إلى تعزيز صمود الناس اقتصاديا. للأسف نحن كمعلمين خلال طول الأزمة السابقة التي أمضت أكثر من 16 شهر نحن الوحيدين من يتحمل أعباء هذه الأزمة. القطاع الخاص لا يتحمل معنا هذه الأزمة. الجامعات لا تتحمل معنا هذه الأزمة. الاتصالات والمستشفيات وكل القطاعات الأخرى للأسف الوحيد الذي يتحمل القطاع لأزمة الرواتب هو فقط المعلم. وأنا أتحدث عن المعلم لأنه هو الذات الدخل المحدود. أنا أتحدث عن 80% اللي معلم راتبه 3000 شيكل، ليس ك 80% لراتب يتجاوز 7 و8 و9000 شيكل. يعني نحن لا نتطلع للآخرين ولا نريد زيادة على الراتب. نحن نريد أن نعيش بكرامة، نريد أن يكون هناك خطة تدعم المنتجات الرئيسية. نريد أن يكون هناك علاج في المستشفيات الحكومية، نتمكن من توفر الأدوية التي لا نجدها لا في الطوارئ ولا في المستشفيات. من كل الأمور أن يتعلم أبنائنا في الجامعات وفي المدارس. نريد تعزيز صمود الناس. للأسف الحكومة تخلت عن مسؤولياتها الرئيسية وعن هدفها الأساسي في تكريس الحقوق الاجتماعية والديمقراطية. نحن تعرضنا خلال هذه المرحلة إلى حواجز، إلى منع من التعبير عن الرأي، تعرضنا إلى إجراءات خصم وأعلن عنها للأسف ناطق اسم الحكومة إبراهيم ملحم أيضا أن هناك اقتطاع سيكون في ظل هذه الأزمة سيتجاوز ما بين 1000 وال1500 شيكل وأكثر للمعلمين. للأسف ما زالوا حتى الآن يمارسون سياسة يعني غير قانونية تعسفية بحق من يطالب بحقه. أنت بالقانون من حق الموظف والمعلم أن يحصل على راتبه كاملا، وأنت معلن انتهاكك لهذا القانون ولهذا الحق على ملأ الجميع، وفي المقابل أنت تمارس الضغط وتمنعني من التعبير عن رأيي بالحد الأدنى. نعم. يعني أنت تحدثت أن الحكومة لم تتواصل مع المعلمين أو مع حراك المعلمين للبدء في الحل. يعني إلى ماذا يؤول الإضراب؟ إلى أين نتجه بعد شهر من الإضراب المتواصل وأنتم مستمرون في هذا الإضراب المفتوح؟ يعني هناك حديث يقول أن هذا يضر بالعملية التعليمية واتهامات لحراك المعلمين، يعني كلام كثير. إلى أين نتجه بالتحديد؟ يعني في الأساس نحن متجهين إلى خطوات تصعيدية، وكما تحدثت لك لدينا فعاليات يوم الخميس في المحافظات، ولدينا فعالية رئيسية ومركزية يوم الاثنين أمام مجلس الوزراء، ونأمل أن يتم استقبالنا وليس كما جرى في الفعالية السابقة تم إغلاق مجلس الوزراء وإغلاق الشوارع
ومنعنا. وهنا نحن نريد أن تكون هذه الفعالية ليست فقط للمعلمين، إنما هي فعالية لكل النقابات ولأولياء الأمور ولأبنائنا الطلبة، لنعلن معا أن السبب الرئيسي الذي أوصلنا لهذا اليوم ولهذه اللحظة هو تنصل الحكومة من التزاماتها ومن الاتفاقيات التي هي وضعتها على نفسها، وتمثل الحد الادنى لحقوق المعلمين. وان نعلي صوتنا معا بان من على الحكومه هي التي عليها ان تجد الحل، وهي المسؤوله عن كافه شرائح شعبنا. واذا كانت هذه الحكومه التي شكلت من العام 2019 حتى يومنا هذا غير قادره طول هذه الفتره على تعزيز صمود الناس وحل هذه الازمات وادارتها، عليها ان ترحل او ان تجد تفتح المجال لغيرها ان يكون قادر على هذا المجال. اما ان تبقى الحكومه بوضعها الحالي وهي تساهم للاسف في زياده الفقير فقط وزياده الغنى غناء، وهي تمارس كل الاجراءات التي تقمع حريه التعبير والتنقل وحتى المطالبه بادنى الحقوق، هي حقوق لقمه العيش، لقمه عيشنا وعيش ابنائنا. هذا الحكي يعني نحن نتوجه فيه. وايضا هناك مسؤوليه كبيره نحن نطالب من خلالكم المؤسسات التي وقعت على هذه المبادره وعلى راسها الهيئه المستقله. اليوم للاسف هي تقف متفرجه او دورها غير مرضي الى حد ما بالنسبه لنا المعلمين. هم من يجب ان يكونوا اليوم على راس هذا الحراك، وهم من يجب ان يكونوا الضابط، لانهم هم من تعهدوا بالالتزام وهم كانت الجهه الضامنه. للاسف اليوم بالنسبه لنا وجوههم لم تعد بيضاء، لان الحكومه تنصلت عن هذا الالتزام، وللاسف هم حتى الان غير قادرين على تنفيذ ما تم الوعود اليه، ما تم الوصول اليه بالمبادره السابقه. واليوم نقول عليهم ان يكونوا الى صفنا ويكونوا في امام هذا الحراك. نعم. ليتم الضغط على الحكومه لاحقاق هذه الحقوق. نعم جميل. يكون هناك شيء جدي. جميل ما تحدث به، يعني شكرا جزيلا لك أحد نشطاء حراك المعلمين الموحد بالضفة والقدس المحتلة، المعلم يوسف إشحة. كنت معنا تحدثنا عن حقوق ومطالبكم في هذا الحراك المستمر منذ نحو شهر من إضراب المعلمين، والشكر موصول لكم مشاهدينا الكرام على طيب المتابعة. دمتم في أمان الله.